فانتزي باي عبودة. أحبائي الفانتزي، مرحبا بكم في حلقة جديدة من فانتزي باي عبودة. الروبريك نتاعكم تجيكم كالعادة ديما قبل الجورني اللي باش تلعب جاية نتاع البريمير ليج. كثرنا لكم شويه من الفانتزي وهذا العادي على خاطر الانجليز زاد عندهم بوكسينغ داي 3 جورني في 8 ايام. دونك مازالت لنا جورني نتاع لو 1 جانفي 1 جانفي. ان شاء الله عام مبروك عليكم الكل وعلى التوانسه وعلى العالم العربي الكل واللي تبعوا فينا على موجات راديو ماد وكيف كيف في الفانتزي باي عبوده. عندنا جورني ذي نمر 21 جيم ويك 21. دونك باش نحكي لكم جوست على حاجه برك. الناس كل تقول وقتها باش تلعب ليفربول، وقت ليفربول باش تسترجع المباراة هذيك. قد نعرفوا في الفانتزي ديما فما الجورني اللي كي تبدا فما مباراة روتاردي ما تلعبتش مؤجلة تتقرن بجورني أخرى. تيل فاسون تلقى عندك جمعية ديما زوز مو جمعية خاطر جمعية أخرى زاد ما لعبتش. فما زوج جمعيات اللي يلعبوا زوز مباريات في جورني واحدة. إبان الجورني هذيا نعلمكم من تو اللي هي باش تكون الجورني 24 اللي هي باش تتلعب فيها ويست هام وليفربول زوز مباريات. دونك ليفربول في الجورني 24 باش تلعب زوز مباريات وكيف كيف ويست هام باش تلعب زوز مباريات. هذه كانت معلومه صغيره لازم نعطيها لكم قبل ما ندخلوا في الروبريك نتاعنا نتاع العاده. نبداو بالدريم تيم. دريم تيم. دريم تيم اخترنا لكم دريم تيم ما اخترناهاش، هو اللي وصل روحه باش يكون دريم تيم. مجموع النقاط الممتاز اللي جابها، جايب 97 نقطة، ولكن استعمل كما نعرفوا الاوبسيون من الثلاثة اللي تنجموا تستعملوهم عام كامل مرة برك. دونك هذه مات تعليم عشان نعاودها اللي هي بنش بوست اللي يسمع على جسمه. دونك البنك زاد يدخل في الكونتابيليزاسيون فينال نتاع عدد النقاط، معناتها مجموع النقاط بالبنك زاد. معناتها ماكش تلعب ب 11 جوار، تلعب ب 15 جوار كيف الأربعة اللي لوطة يلعبوا، والأربعة اللي لوطة كيما لقينا معناتها بنكو ممتاز. في راشفورد جاب 9 نقاط، في دانك جاب 8 نقاط، وبوروز مش مشكله نقطه، ورمزدال نقطتين. معناتها المهم فك 17. معناتها البنك بتاعه فيه 20 نقطه في 4 جولات، ممتاز جدا. فوستر كيف ما قبلش عمل 6 نقاط. فيرتونغل نعرفوا اللي فاتني 2 نقطه، مش هو الاكبر واحد، ولكن البقيه كل 6 7 8. نحكيو على والكر اللي ربح 2 بلاش بارح سيتي. والكر ما قبلش دونك جاب 6 نقاط 4 و2. ماغواير كيف زاد نتاع مانشستر يونايتد ربح 2 بلاش، خذ البونوس وما قبلش. فابيان شار اللاعب تاع نيوكاسل كيف 6 نقاط، جاب 7 نقاط ممتازين جدا. دوكوري جاب له 6. موي اللي قلنا هو سجل الهدف الثاني، هدف ممتاز بالنسبه لبرايتون من موي اللاعب الاسترالي ضد بورنموث اللي ربح 2 بلاش بورنموث. وعندك مارسيال كيف ماركا بونتو الاهداف نتاع عنده زوز اللي هي ماركيو مانشستر يونايتد، مارسيال وراشفورد. وستيرلينغ اللي ما قبلش في 2 بلاش ولكن ما عمل حتى شيء. اللي عنده الكابيتان اللي هو كين اللي ماركا هاري كين اللي ماركا ضربة جزاء، ما جاب له 8 نقاط فوا 2 كابتن جيب 16. اوموباي اللي عدى الهدف الاول نتاع برايتون كما قلنا ربحت بورنموث، دونك عدى باس ديزيسيف جاب 5 نقاط. موباي مهاجم في فورمه ممتاز بالنسبه تو، مهاجم فرنسي تنجموا تاخذوه سومه مش غالي. دونك هذه كان تحليل صغير على الدريم تيم نتاع الجوله هذه، الجوله 20 اللي فاتت. انت عداو تو الفيكسترز ولا كيما تعرفوا الناس الكل هي الجورني والماتشات اللي باش تلعبوا في الجيم ويك 21. دونك نبداو ببرايتون تشيلسي. برايتون في بلادها ماهيش سهله، تشيلسي البرا كيف تلعب البرا خير من اللي في بلادها. دونك مباراه ماهيش واضحه بالكدا، ولكن من جوالات نجموا تاخذوهم من برايتون. فما موي اللي مازال كي ماركا، فما كنت نحكي لكم على موباي المهاجم الفرنسي اللي قاعد في فورمه واللي فريمون عنده اباتاج وما يقفش وجرينتا ويجري ويماركي وعادي بازيزيف ملاعب معناتها اسويفر مهم ياسر تنجم تاخذوا في جمعيتك. وتشيلسي ما نبعدوش على برهام ويليان اللي هما لي زوم اون فورم توا، راهو فيهم قاعدين يعملوا في مباريات ممتازه، هما اللي قاعدين يربحوا في تشيلسي على الاكستيريور. بيرنلي استون فيلا تنجموا تاخذوا 3 كون ولا بارنس. استون فيلا انا شخصيا ما ناخذ حتى حد، ولكن باش تاخذوا كالعاده جريليش هو اللي تنجموا تاخذوه. نيوكاسل ليستر نيوكاسل ما شيلفي كالعاده تنجموا تاخذوا شيلفي. وليستر نرجعوا فاردي خاطر تونوفر تصوروا فيه، فاردي ارتاح المباراه الاخيره
ولكن توا باش يرجع نورمال فاردي يلعب على ميور بيتور في البريمير ليج، احسن هداف، يلعبوا على المرتبه الثانيه اللي هي باش تكون مصيره كبير ياسر، رغم اللي ماتيماتيكمون حسابيا مازال ما بعدش راهو التيتر، ولكن الناس كل ترى في الفورمه الكبيره نتاع ليفربول، وصعيب ورينا كيف ليفربول باش ترفع ليستر، صعيب باش ليستر ولا سيتي ياخذوا يهزوا الشامبيون السنه. نورمالمون الدوسي نتاع الشامبيون، الدوسي نتاع البطوله مسكر ومحطوط في قجر كما نقولوا. ليفربول باش يكون شامبيون 99%، دونك باش تكون مصارعه كبيره ياسر بين السيتي وليستر. دونك ليستر تصور باش تربح نيوكاسل في بلادها. ليستر كالعاده قلنا فارني، فما تيليمانس، فما بارنس، فما شيلويل اللي ما عادش عجبني برشا لا دفاعيا ولا هجوميا، دونك بيريرا خير توا. فما كالعاده سويونكو ايفانس تنجموا تاخذوهم، شمايكل تنجموا تاخذوها سولون انتم شنو اللي عندكم بزوان وشنو تنجموا زاد، حتى البيدجي نتاعكم راهو يحكم فيكم. اللي ما يخرجش على ايفانس 5.2 نجم يخلط على سويونكو اللي هو سومو ب5 ولا 5.1 سولون البيدجي نتاعك. ماديسون كيف ما نجموش نبعدوا عليه الاسم هذايا. نتعداو تاع المباراه اللي من بعدها اللي هي ساوثهامبتون توتنهام. ساوثهامبتون الناس الكل تعرف شكون تاخذوا، انكس اللي هو موجود مازال كيسجل، قاعد يسجل برشا اهداف، ماركي برشا اهداف السنه يتسمى. وتوتنهام كالعاده فما هاري كين، فما ديلي علي، فما لوكاس مورا، فما اورييل تالي، معناتها فما جوهرات. اريكسين زاد ننصحكم باش تاخذوه، اللي صحيح اللي هو معناتها فان كونترا يخرج في جوان 2020، ولكن بغي يبسون ينجم يستحقوا ومازال يستحقوا داير. وماركي له واحد مخالفه مباشره في المباراه الاخيره ضد نورويتش. واتفورد وولفز. واتفورد عندنا ديني اللي رجع في فورمه، مركز 3 اهداف في 3 مباريات توا، دوبلي المباراه الاخيره ويشوط في البيلانتيات كيف عاده ديلو فيه وما يبعدش. صار زاد يعجبني ملاعب قاعد يجيب في نقاط ويلعب مليح. وفما كالعاده كابويو دوكوري الناس الكل تعرفهم. وبالنسبه لولفز جمعيه اللي انا اللي بعد المباريات الصعيبه راهي مازالت كي لعبت البارح ليفربول، ومازالت كي ربحت السيتي، ودو جورني التالي ولا 3 جورني التالي قبل هذوما عملت 2-2 كصدقني ربي. المهم عملت مباراه صعيبه مع توتنهام في وولفرهامبتون بالذات، دونك يلزم نكون داري، وهي عملته مباريات ممتازين جدا. كالبارح خسرت زاد ماركات بونت، ولكن الفار نحا واحد بلاش برك ليفربول. اول مره ليفربول توحل بالطريقه هذه في مباراه. تصور وولفز باش يصير ان كوداري باش تقف في المباراه هذه ضد واتفورد، ولكن زوز اللي ممكن تاخذوهم والمعروفين اداما تراوري اللي رتحوا البارح، تصور مش يرتحوا المباراه الجايه، وكيف خيمينيز اللي هو من احسن الهدافين في البريمير ليج توا، وحتى في الباسيزيف موجود. مانشستر سيتي مانشستر سيتي مظاهر اغويرو رجع اللي ما عندوش لازم ياخذوا سولون البيدجي نتاعو. محرز كيف دافيد سيلفا ضايع، محرز مضروب سامحوني غايب، دونك محرز قاعد يلعب. دو بروين هو اهم واحد، اللي ما عندوش دو بروين ياخذوا حتى الونتير مشكل المباراه هذه. وبالنسبه لايفرتون رجع انشيلوتي، كالفين لوين توا في فورمه كبيره، عنده توا 3 مباريات قاعد يماركي في الاهداف، ماركا دوبلي الجوان اللي فاتت. كيف ريشاليسون يعدي له ينجم يماركي، وفما سيغورتسون، وفما حتى شكون معناتها نجموا تاخذوهم، فما لوكاس ديني التالي. ولكن مباراه البارا دونك اختاركم من الدفاع مع نتاع ايفرتون يلعبوا في مانشستر سيتي. نورويتش كريستال بالاس. من نورويتش عندك بونادية، فما كونتويل كاللعب اللي هو مره يلعب مره لا، وعندكم بوكي كالعاده. كريستال بالاس فما ايوب، فما زها، هذوما تنجموا تاخذوهم. ويست هام يونايتد بورنموث، ماذا بيا كان تاخذوا حتى حد مزوز، ولكن تنجموا تاخذوا تاركوفسكي، تنجموا تاخذوه المدافع نتاع بيرنلي، ما لا سامحوني نتاع بيرنلي تاركوفسكي. ويست هام يونايتد انا نتصور كان تاخذوا اوكبوناز هذا يلعب التالي مش خايب. بورنموث كالعاده فما كينغ، فما كالوم ويلسون، وفما ويلسون الاخر، معناتها جوارات اليوم ينجموا تعملوا عليهم، ولكن ابعدوا عليهم جوارات نتاع المباراه هذه، حتى كان عندكم حطوها على البنك. ارسنال مانشستر يونايتد مباراه تصور فيها اهداف. ارسنال اوباميونغ مش نحكي لكم عليه، برا شوفوا لي ستاتستيك، حتى كي تخسر ارسنال اوباميونغ يماركي ولا يعدي باس ديسيزيف. لاكازيت قاعد يرجع يلعب مع ارتيتا، اوزيل كيف هذوما سويفر ماكش باش تاخذهم تو، ولكن تبعهم بشويه. مانشستر يونايتد واضحين، مارسيال، جيمس، وسورتو راشفورد، هذوما 3 تنجموا تاخذوهم. نختموا بالمباراة نهار الخميس اللي 2 جانفي، ليفربول شيفيلد يونايتد. بيان سور ليفربول شيفيلد يونايتد مباراة ماهيش سهلة. ليفربول شيفيلد يونايتد البارح ضد كيف ضد سيتي مباراة صعيبة، وماركات بونتو نحاو بالفار، فريمون الفار راهو في حاجات ماهيش منطقيه، ولكن هذيك هي القانون.
كيف ليفربول عندكم ماني صلاح فيرمينيو فان ديك، تنجموا تاخذوا فان ديك نتصور خاطر شيفيلد دفاعها قوي وماهيش مثال باش تحل شفرات الدفاع نتاع شيفيلد يونايتد. تصور باللي بلاريتي ليفربول باش تربح شيفيلد يونايتد، في البلاريتي كي نسميو واحد نسميو كان فان ديك اللي هو يطلع بالراس تبارك الله طويل وضرب بالراس دونك ينجم يماركي، دونك تنجموا تاخذوا فان ديك. فما كيف كيما قلنا كاو ماني وصلاح وفيرمينو ما ناحيهم حد، وشيفيلد يونايتد يبعدوا عليها. ما نتصور شيفيلد باش تقلق ليفربول معناتها اضاف ليمان تعمل 0-0 وقت تنجموا تلعبوا على لاندستروم اللي هو ولا بادوك لاندستروم مضروب ما نعرفوش وقت يرجع نجم يرجع المباراه هذيا، لكن اخطاوكم من الريسك ولعبوا على ليفربول اكثر منه شيفيلد يونايتد. هذا بالنسبه للفيكسترز نتاع الجيم ويك 21. نتعداو للترانسفيرز. الترانسفيرز والاختيارات نتاعي نتاع الجوارات اللي باش نقول لكم عليهم تو الملاعبيه باش يكون ضمن اللي ريناه والتحليل اللي عملناه بالنسبه للفيكسترز. بيان سور بيرنلي تستقبل استون فيلا في بلادها، دونك باش نركز شويه على جوارات بيرنلي، ولذا اخترت الجارديان اللي هو الحارس نيك بوب اللي هو الحارس بتاع بيرنلي اللي عامل 73 نقطه حد الان، سومه مش غالي 4.7، عامل كلين شيت من اللي بدا الموسم، وكما قلت لكم يستقبل استون فيلا اللي هي جمعيه اللي اكثر واحده ظهرت لي اون بيس في لي 3 4 جوني الاخرانيين. نتعداو للمدافعين من بعد الحارس المرمى. كيف اخترت جيمس تاركوفسكي اللي هو مدافع نتاع بيرلي، مدافع نتاع بيرلي اللي عامل 72 نقطة سومه 5.1، موش غالي زاد كيف عامل حد الان مسجل هدف 2 باس ديسيزيف 2 اسيست، وخاصة عمل 7 كلين شيت، وكما قلنا ونعاودوا تستقبل السلفينا في بلادها. اللاعب الموالي دخلوا بعضهم الكلمتين، اللاعب الموالي هو فان ديك كما كنت نحكي لكم قبيله. ما نتصورش اللي شيفيلد يونايتد باش تكون معناتها بروا فاسيل ولا لقمه سهله ليفربول المباراه الجايه نهار الخميس. تصور باش تتعب ليفربول باش تربح شيفيلد يونايتد توتون ساشون ينجم يعمل تورن اوفر زاد كلوب، دونك انا نتصور اللي بلي بلاريتي تنجم تربحها، دونك اخترت فان ديك 85 نقطه سومه 6.4، عامل 3 اهداف لحد الان، سجل 3 اهداف وخاصه 6 كلين شيت، دونك تنجموا تاخذوا فان ديك بالنسبه للمباراه هذه. وكما قلت لكم ليفربول تستقبل شيفيلد في الانفيلد. كمان المدافعين نتعداو للميدفيلدرز وسط الميدان دونك اخترت لكم اللاعب الاول ايميليانو بوينديا اللي عامل 61 نقطه، اللاعب نورويتش اللي ما يعرفوش، سومه مش غالي 6، سوم باهي نتصور معقول، عامل 6 اسيست حد الان، مش شويه راهو برشا 6 اسيست حد الان، وكلين شيت خد نعرفوا بيان سور كلين شيت عندك نقطه تاخذها بالنسبه لوسط الميدان. وكما قلنا كريستال بالاس تمشي النرويج تستقبل كريستال بالاس في بلادها، دونك فما امكانيه باش النرويج تربح كريستال بالاس وبنديا يعمل حاجه في المباراه هذه. وسط الميدان الثاني هو ويليان اللي كما قلت لكم في فورما 84 نقطة 7.1 سوم زاد باهي بالنسبة لسبيك كبير كما ويليان، 4 أهداف 4 أسيست و6 كلين شيت لحد الآن، مجموع باهي نتاع نقاط 84 نقطة. ويلعبوا البرا في برايتون، ونعرفوا تشيلسي البرا معناتها ممتازه للغايه، ربحت ارسنال ما نتصورش باش تحيل في برايتون، ولكن زاد برايتون ما سهله. اما نتصور ويليان يحب المباريات هذه، ونعرفوه ديما في الكونتر ودريبلر ويشوط مليح ويسنتر مليح، ينجم ويليان يجيب نقاط في المباراه هذه. نختموا ترانسفيرز بالجوز مهاجمين نتاعنا. نبداو بالمهاجم الاول حكيت لكم عليه قبيله اللي هو الديني، زي 31 نقطه صحيح مش عدد كبير من النقاط، ولكن كي تشوفوا الاستاتيستيك تاع ديني ما عدا من السيزون كامله ما لعبش برشا، كي نشوفوا الراسيو بينات الدقائق اللي لعبها والاهداف اللي ماركاها يخرج مش خايب 31 نقطه، سو مصطفى 2 لاعب واتفورد كما تعرفوا الناس الكل، مسجل 3 اهداف لحد الان، منهم دوبلي الجوله اللي فاتت، الجوله اللي قبلها ماركاش واللي قبلها تسجل هدف، دونك فما عوده الجيني وخاصه يسجل ضربات الجزاء. وبالنسبه للواتفورد عندها ديلوفي وسار ينجموا يجيبوا ضربات جزاء. وكما قلنا واتفورد تستقبل وولفز، وما نتصورش وولفز باش تكون لازم تصير حاجه لولفز بعد 3 مباريات الكبار اللي لعبتهم توتنهام وسيتي وليفربول، لازم تصير بيس معناتها عطاو ماكسيموم. رينا وولفز في احسن حله وما سايبتش مباريات الكل وعملت مباريات ممتازه، ربحت السيتي 3-2، عملت 2-2 مع توتنهام وخاصه مع ليفربول بيربح واحد بلاش بالسيف، دونك تصور فرصه لوتفورد باش انها تربح وولفز في بلادها. نختموا بود اللي هو المهاجم نتاع بيرنلي، كما قلت لكم باش نركز شويه على بيرنلي هي اللي تجيب استون فيلا، دونك عامل 68 نقطه حد الان، سومو 6.2 7 اهداف مش شويه. عندكم بارنس وود، اخترت بارنس ماركي 6 وود ماركي 7، اخترت وود اللي هو ماركي 7 اهداف. استون فيلا تمشي البيرنلي في بيرنلي، دونك وود ينجم يسجل لاستون فيلا. نكملوا بالكابتن.
كالعاده اخترت لكم 6 تنجموا تكابتنوهم بالنسبه للجوله 21 للفانتازي بريمير ليج. بديت لكم ماني اللي مازال كيسجل البارح، ماني اللي في فورما، ماني اللي عامه ممتاز. كيف نجموا تاخذوا صلاح، راهو معناتها ماشي مشكل. ماني وصلاح قاعدين يعملوا ماتش بماتش، تو من اللي بدا العام ضل ما عملوش هكا الماتش. ماني وصلاح بعضهم عملوا 12 نقطه، يا صلاح بدا في فورما يا ماني قليل وين عملوا زو بعضهم. دونك انا نراهن اكثر على ماني من صلاح. وكما قلنا ليفربول جيب شيفيلد يونايتد. بوكي عنده كريستال بالاس في نورويتش. دونك بوكي سجل هدف البارح ولا وقت البارح مسجل هدف، ولكن رينا البونتو ضد توتنهام بالفار كيف تنحى. اللي ما شافش الفار البونتو اللي تنحى البوكي يمشي يشوفه، يدخل على جوجل، يدخل على اليوتيوب، وين ينجم يدخل يشوفه، خاطر فريمون ما عادش فار هذايا ما تجيش معناتها. بوكي عمل ليفور لازم يتعمل باش يخرج من لورجو، ولكن في جريته طريقه الجري نتاعو كتفه زايد شويه معناتها فريمون سي دو نامبورت كوا ساموني في الكلمه. ما يجيش، انا ما نراش الكره كيكا موش اورجو موش اوف سايد. دونك حرموا بوكي من هدف ضد توتنهام. دونك نتصور بوكي باش يماركي ضد كريستال بالاس، نجموا تكابتنوه. بيان سور اوباميونغ نحكي لكم عليه من اللي بدا العام ومستوى معناتها باش نقول لكم ليه. اوباميونغ كل مباراه قاعد يماركي ولا يخرج او با ديزيزيف. دونك يلعب ضد مانشستر يونايتد في الاميريتس. راشفورد زاد كيف مانشستر يونايتد براشفورد ومارسيالو جيمس عندهم الجري، عندهم الكونتر اتاك. دونك ينجموا يماركيو لارسنال. زاد مباراه مفتوحه نتصور ارسنال مانشستر يونايتد. اغويرو مازال كيرجع. اغويرو رجع وماركا البارح. دونك اغويرو سيتي تستقبل ايفرتون. دونك نجموا نحطوا اغويرو كابيتان ونختموا الكابتن فاردي اللي مازال كي ارتاح المباراه الاخيره. معنا ليستر تمشي نيوكاسل معناتها نجم ليستر تربح نيوكاسل، وفاردي نتصوروا باش يجي يحب يماركي، يحب يرجع يلعب، مازال كيرتاح. دونك فهم كان هي كبيره باش انه فاردي، وخاصه انه عام كامل كونستان ميور بوتور نتاع البريمير ليج ب 17 هدف. دونك نتصور ينجم يكمل في اللونسي نتاعو من اول عام. بيان سور تو باش نحكي لكم على الليج اللي هي تخليكم تربحوا جوائز ماليه قيمه من اهداء البيت 216.1. دونك تدخلوا على الفانتازي بريمير ليج سواء على الاورديناتور والا في الابليكاسيون، تشوفوا تدخلوا على ليج تو جوين، فما اسمها ليج بيت 216 فانتازي باي عبوده. نعاود لكم بيت 216 فانتازي باي عبوده، وتراو في الكود على يميني اللي هو جي مينيسكول 881 مينيسكول ا و5. دونك كود تو جوين ولا الكود اللي يخليك تدخل للليغ هذيا هي جي مينيسكول 881 ا مينيسكول 5. نقول لكم بون شانس لي كوتش الكل، وان شاء الله يكونوا نصايحنا في بلايصهم ونكونوا عاوناكم حتى بشويه باللي نعرفوه بخبرتنا في البريمير ليج. فانتزي باي عبودة. يعطيك الصحة عبودة. نذكر السادة المستمعين